تصريح خطير غير متوقع من مدرب غينيا للسوائية بعد الفوز على الجزائر يهز العالم. انظر ماذا قال. مدرب غينيا للسوائية يضرب ولا يبالي بعد الفوز على المنتخب الجزائري. انظر ماذا قال. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. مدرب غينيا للسوائية يضرب ولا يبالي بعد الفوز على المنتخب الجزائري. انظر ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ أريد منك أن تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وإذا كنت محبا للمنتخب الجزائري ضع لايك على هذا الفيديو واشترك في القناة. قد صرح مدرب غينيا للسوائية بعد اللقاء وقال: كانت مباراة قوية من جانب المنتخب الجزائري. نحن نلعب أمام بطل إفريقيا والمرشح الأقوى لنيل لقب هذه البطولة، وهناك لاعبين في المنتخب الجزائري يلعبون هذه المباراة، وعلى رأسهم رياض محرز وبغداد بونجاح. وبالرغم من ذلك كانت مباراة قوية جدا، وهذا الذي يتفوق فيه المنتخب الجزائري عن باقي منتخبات إفريقيا، لأن هذا المنتخب يمتلك تشكيلتين، فاللاعب الاحتياطي مثل الأساسي. وسوف تكون مهمة المنتخبات الإفريقية المنافسة على لقب كأس الأمم الإفريقية صعبة للغاية في وجود المنتخب الجزائري، لأنه باختصار المنتخب الجزائري لن يفرط في الكأس بسهولة، فهم منتخب منظم وقوي جدا، ووصلوا حاليا إلى المباراة رقم 35 بدون هزيمة، وهذا لا يعقل في كرة القدم، فمنذ 3 سنوات تقريبا هذا المنتخب لا يهزم، وهذا يدل على مدى قوة هذا المنتخب ومدى شخصية اللاعبين وإصرار المدير الفني جمال بالماضي الذي أعرفه جيدا، فهو من أفضل مدربين إفريقيا حاليا على الإطلاق. فهذا المنتخب يلعب بحماس لم أشاهده من قبل، وكأنهم لم يفوزوا بلقب إفريقيا، ودائما هذا المنتخب جائع للبطولات، وشاهدناهم في بطولة كأس العرب الأخيرة يفوزون بها بالمنتخب المحلي على منتخبات كبيرة كتونس وقطر والمغرب. وأتمنى ألا أقابل هذا المنتخب في التصفيات المؤهلة لكأس العالم أو في الأدوار الإقصائية لكأس الأمم الإفريقية، لأنه باختصار سيلتهم أي منتخب يقف أمامه. وفي النهاية لو أنت محب للمنتخب الجزائري اضغط لايك على هذا المقطع، ولا تنسى الاشتراك بالقناة ليصلكم منا كل جديد.